لا يا سيدي توا هاكا باش نحطوها في الليسونس. نبداو بالقطيعة ذيا. هاكا توا حطيناهم فهمتي في الصحفة هاو القطيعات الكل. هاكا قطيعاتها الكل في الصحفة متاع ليسونس الغسيل. بقات البوات روسور هذيا علاش؟ هذه البوات روسور متاعها اللي قلت لكم بكري باش نخليها باش نفتقها، شفتوها؟ شفتوا في داك الروسور هذا اللي يدور في وسطها، هذاك يبدا الاوتوماتيك يدور، يبدا يلم فيه لين يتلم هكا، يرجع هو يبدا يتحل، يبدا يدور في المنقاله يخدم فيها، هذه تبدا تدور في الانواع الكل. تو شفتوك البوات روسور هذيك تصديق القول خينا اللي قال كيفاش يدخلوا لها الوسخ منقاله سايكو ونتاع ماء، فهمتي؟ هاو بصبعي، ها بصبعي بيوشي حاجه نظيف، اتفضلوا الروسوره مش ندان. شفتوا البوات روسور هاي في صبعي، عم نحك فيها هكا على صوابعي، هاي هاني نحيتها من صبعي، هانو صبعي اكحل، شفتوا الوسخ؟ شفتك الكحولية هذيك كانت في البوات الروسور هذيا، فك الروسور هذاك اللي ملفوف في وسط. تو احنا الروسور هذاك مش نحلوه هو مو يدور هكا، احنا مش نعكسوه شوية، ندوروه هكا بالعكس وبعد نرجعوا نركبوه. علاش نعكسوه؟ باش نقويوه شوية، خاطر هو ديما قاعد يدور ويتلم هكا على البوزيسيون هذه، يضعف شوية. احنا اش نعملوا؟ عندنا الفكرة متاعنا الصناعية الكل، نخرجوه من البوات روسور هذاك، فهمتني ولا؟ وندوروه نعكسوه. هاتوا نوريكم كيفاش، كيما قلت لكم راني نصور بيد ونخدم بيد. هاو سيدي شفتوها، هاي يعني شادها في يدي البوات روسور، هاي بكابين صوابع يعني. هو الروسور اللي كان في وسطها، هاو مازال هو تو مازال شاسيات في وسطها، ما نحيتوش يعني. احنا تو شفتوا الراس نتاعو الدورة هذه، هاو كيفاش داير هكا، احنا مش نعكسوه نردوه يدور هكا باش يقوى شوية، ريتوه هاكا سيدي عكسني انا ولا ملموم، شفتوا كي تعكس هاكا البوطة باقي بين صوابعي، تو مش نرجع نعبيه، نرجعه في وسطك البوطة هذيك. هو كانت الدورة متاعو من هنا أول، من يروح سما كان يدور يتلم، فهمت؟ الدورة هذيك احنا عكسناه باش كي يرجع هو في المنقالة يرجع قوي شوية، يعني الفورس متاعو، فهمتي؟ لك فهمتني ولا؟ 70% باك العكس هذيك عكسناه، فهمتني؟ هاكا رجعناه تو لبلاصتو. هاكا شفتوه، انا رجعناه في البوتروسور متاعو، توا نغطسوه في الليسونس، وهذا الغطاء متاعها.
وهذه الاقطاع القلب اللي يركب في وسطه هو يبدأ يلم فيه. قلب متاع بطرس صار يتم. هاكا سيدي توا في الليسونس هم مش بداو توا فهمني جيت نخرجوها من الليسونس فهمتني بالقطاع كما ريتوها يا ويني فهمتني يعني مش تتغسل توا كاكا فهمتني ولا نخرجوها وننصفوها ونبداو نركبوا فيها وكيما قلت لكم سامحوني راني نخدم بيد ونصور بيد يعني مش نعمل توا ستوب باش نخرجها.